وأحدثكم بحديث عني لأول مرة أذكره. قبل سنوات طويلة سافرت إلى إحدى الدول، وكنت في طريق فرأيت واحدا من طلاب الذين تخرجوا في الجامعة، قال لي: بيتنا هنا، أريد أن تتفضل، أفرح بدخولك البيت. وأنا في طريق سفر، يعني وقفنا في منطقة وسبحان الله لقيت، قال: هنا بيتنا قريب من الشارع أمتار. فدخلت إلى بيته، وكان أرض المجلس الغرفة صغيرة تراب، فذهب يركض وجاء بحصير وفرشه وجلست عليه، ودخل بيته وجاء لي بكأس فيه ماء وقليل من العسل، قليل جدا من العسل، حركه بهذا الماء. والله ما ذقت ألذ منه في حياتي، اي والله كان من ألذ ما يكون. وربما لو أنه قال: ما عندي في البيت شيء وماذا أصنع بشخص يعني درسني أو كذا وأستضيفه في البيت، ماذا أقدم له؟ لو حقر شيئا ربما ما دعا ولا حرص على الاتيان، لكن قدم هذا الكأس والله من أجمل الضيافات التي مرت علي في حياتي، جميل جدا، وكان له لذة فيما رأيت في نفسي ما توصف. وخرجت منه وأنا أتلذذ طعم هذا العسل القليل الذي حركه، حتى كان قليل من العسل، يعني ما كان عنده شيء. فهذا شاهد الآن يقول: لا يحقرن من المعروف شيئا، لا يحقرن من المعروف شيئا. وأثر جابر يقول: هلاك بالرجل يدخل عليه الرجل من أخوانه فيحتقر ما في بيته، فيحتقر ما في بيته أن يقدمه. أيضا يشير إلى هلاك آخر: وهلاك بالقوم أن يحقروا ما يقدم لهم. الأول يتعلق بمن؟ بصاحب البيت، والثاني يتعلق بالداخل عليه. إذا دخلت على أحد وقدم لك شيئا وكان الذي قدمه قليل لا تحقر، هذا هلاك بك أن تدخل على رجل ويقدم لك ما تيسر وتخرج وتحقر الذي عنده وتقول ما قدم شيئا وما فعل شيئا، هذا هلاك بك أنت. والأول هلاك بصاحب المنزل. ومن حقر القليل لم يبذله، من حقر القليل لم يبذله، فهو إما أن يبذل الكثير بإشقاق على نفسه، يذهب بعضهم ويستدين، يقول عندي فلان ضيف وكذا، يروح يستدين ويرهق نفسه ويشق على نفسه. وإذا أراد أن يفعل هذا المسلك ما يستطيع أن يستمر إذا مع أضيافه، لأن هذا مشقة عليه. فمن حقر القليل لم يبذل، فهو إما أن يبذل الكثير بإشقاق على نفسه أو لا يقدم شيئا أصلا. ولهذا قيل: إنما تقاطع الناس بالتكلف. هذه كلمة عظيمة جدا، إنما تقاطع الناس بالتكلف. ما معنى هذا الكلام؟ إنما تقاطع الناس بالتكلف. الآن لما أريد أنا ما تكون ضيافتي للناس إلا على مستوى عالي، وإذا كان هذا المستوى العالي ليس موجودا عندي لن أضيفهم. إذن تقاطعنا، ما أصبحنا نتواصل ويدخل بعضنا بيوت بعض ونتزاور، لأنه يقول في نفسه ما عندي شيء، لأن الشيء عنده ماذا؟ هو التكلف. والتكلف إذا أوجد مثل هذا التقاطع حرم الناس من الخير. بينما إذا صححوا هذا المفهوم وعملوا بهدي النبي صلى الله عليه وسلم صلحت أحوالهم وحصل لهم الخير العظيم. نعم.